لما يقولوا لك تشيز كيك يعني تشيز كيك. هذه وجبة فطور لشخص واحد. يا مجانين يا أشرار، يا أشرار يا مش كويسين. أنا أعطوني سندويش زي هاي دونت ومحشية آيس كريم، أنا برجع طالب مدرسة من بكرة الصبح. فرقوا لو سمحتوا بين الإشي اللي بتصوروه على انستغرام وبين الإشي الزاكي اللي عن جد بتاكل، لأنه الناس كتير قاعدة بتنخدع هاليومين. هاي مشكلة حلقات الحلويات، بدنا لحمة يا إخواننا. اهلا وسهلا فيكم من وين ما كنتوا اهم شيء تكونوا جوعانين. اللي لاحظ انه خلال الحلقات الماضيه من امريكا ما حلناش كثير، ما فيش حلويات في امريكا لا سمح الله، اكيد لا. السبب هو انه حلقه اليوم راح تكون حلقه اليوم مش بس جنون، حلقه اليوم الجوله المجنونه من الحلويات في امريكا كلها. راح نلف على مدن مختلفه، ناكل حلويات مختلفه في كل مدينه بنروح عليها. البدايه لا مش كأس العالم، هذا البداية، هاي مسك الختام، هاي آخر شغلة راح ناكلها. البداية راح تكون من مدينة شيكاغو، ناخذ لفة ونرجع لهذا الصحن الكبير. يلا. أول مدينة في حفلة حلويات اليوم راح تكون مدينة شيكاغو. بدنا نفطر، مع إنه الدنيا الصبح فبدنا نفطر واحدة من أكثر الأشياء اللي بنعشقها في الفطور الأمريكي، البانكيكس. مع إن الدنيا الصبح فخلينا ناكل بانكيك مالح، بس مش هذا بس، أكيد مش راح نطلب صحن واحد، حنطلب صحنين، واحد مالح عشان الدنيا الصبح، بعدين نفوت في البانكيك الحلو، وبعديها خلص حلويات إلى ما لا نهاية. أول محطة في حلقة اليوم راح تكون في مطعم وايلد بيري، من أقوى الأماكن المتخصصة بالبانكيكس هون في شيكاغو. Is this for us? واو. هذه وجبة فطور لشخص واحد. لو أنا طالب صحنين وبانكيكس معلش لم نأتي إلى هذا المكان من العالم عشان نطلب صحن واحد. أول صحن عندي هون اللي هو بيض مقلي مع هاش براون مع تيركي بيكن، وهاي المصيبة الثانية هي السينامون بانكيكس، يعني بانكيك عاديين، لا مش عاديين بانكيك قد وجهي، عليها صلصة القرفة. وبسم الله، وأنا هاي البلد ما بنطلب فيها صحنين. خذوا لكم هاللقمه بالله. تجيب البانكيك، تحط فوقيها البيضه، عليها شويه هاش براون، تفتح البيضه، تخلي صفار البيضه ينزل على الموضوع كلياته، عليهم من فوق شويه هذا التركي بيكن، ما خلصنا، ميبل سيرب. ويلكم تو امريكا. طيب الحين عندنا المعركه هاي اللي هي 5 بانكيكس عليهم اللي هي صلصة القرفة مع، بتعرفوا السينابون، نفس الفكرة بس على بانكيك. بانكيك لازم نسوي لها اختبار مورس للطراوة، اللي هو بدون سكينة، بنحط الشوكة، إذا انقصت معاك بدون ما تحتاج لسكينة معناتها أنت رح تاكل دلع، مش رح تاكل بانكيكس. حط الشوكة فيهم زي هيك، يا إلهي شو إنها فلافي. هاي لقمة واحدة، يلا معلش مش كل يوم في أمريكا. أكاد أقسم لو بشيل طقم اسناني هذا ما عندي اي مشكله في اني اكل البانكيك. يخرب بيتها شو طريه. وهكذا خلصنا معركه البانكيك. اللي بعده قبل ما نطلع من شيكاغو خلينا نسحب بس شويه فلوس من الصراف او من الاي تي ام. لا بالله جد صدقتوني حسحب فلوس عن جد؟ لا يا اخوانا لا، احنا هون بنسحب نحط نفس مبدأ الصراف، بس بتحط كرتك بدل ما يطلع لك فلوس بيطلع لك كب كيكس. والله انتم حرين، يعني ايش بدكم، ايش الاحلى في هالحياه، الاكل ولا الفلوس؟ لا انا دائما بختار الاكل. هذا مكان اسمه سبرينكلز، المكان برضه سمعته قويه، المفروض البانكيكس تاعته قويه. انا لسه عايش في جو البانكيكس، مش قادر اطلع من البانكيكس بعد اللي اكلناه قبل شوي. كب كيك يا اخوانا، قصدي كب كيك اللي هي هاي الكيكه الصغيره اللي شبه المافن وعليها الايسنج من فوق. الاشي اللي عندي هنا سولتد كراميل. يا مجانين يا اشرار، يا اشرار يا مش كويسين. يخرب بيت الملوحه هاي اللي محطوطه فوق الملح هذا ملح البحر الخشن فوق الكراميل، القطعه هاي المافن اللي تحت. الله الله الله. هاي الحلقه المفهوم الصحيحي لمبدا دلع حالنا بالاكل. واللي بعده يلا.
وصلنا ولاية أريزونا، تحديدا مدينة فينيكس في جنوب أمريكا. المنطقة هون ممكن نحكي صحراوية، حر شوي غير عن المدن الثانية، والحر إيش بده؟ آيس كريم عشان الواحد يبرد على حاله. شايفين الكشك الصغير هذا اللي وراي، هذا الكشك الأحمر؟ هذا المكان الصغير في منطقة يمكن مش كثير معروفة أو مأهولة، عنده واحدة من أقوى اكتشافات أو اختراعات الآيس كريم بالطريقة الأمريكية اللي هون، اللي هي سندويشة آيس كريم بس مش بالخبز العادية. أول شغلة هون عندي، والله ابتسامتي طلعت لحالها والله. اول شغله هون عندي الوافل اللي هي البلجن وافل، وفي النص ايس كريم، يعني قطعه وافل من فوق وواحده من تحت، في النص ايس كريم. وهذا الاختراع، هذا الاختراع اللي عن جد يعني اللي كل الناس بتحكي عنه هون في هذه المنطقه، اللي هي دونت محشيه ايس كريم. لا شكله الوافل هاي قاعده بتسيح. خلينا نفوت في الوافل اول. هسا كيف هم عاملين الوافل عشان تطلع بهاي الطريقه اللي تحتضن الايس كريم. طلع حتى الايس كريم بدها تطلع منها هيك، يعني بدهم يطلعوا من بعض التنتين. طيب بسرعه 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 عشان هذه ما تبرد ولا ما تسخن. والله ماني الدونت لساتها سخنه والايس كريم لساتها بارده. كثير بتحس حالك حتاكل سندويشه لكن هي بالنص ايس كريم. وات از ذس؟ ما هذا؟ هاو؟ واي؟ لا جد ما هذا. وات از ذس؟ ليش ليش حرام عليكم؟ ليش الواحد عشان يوصل هيك كشك صغير في هيك مكان يعطي له شغله بتاكلها بتنصدم، ما بتستوعبش انه ليش في عجينه وليش في ايس كريم بس عجينه بس دونت بس. خلص بلاش واحد يحكي. قال هاي سندويشه، واللي كانوا يطعمونا اياها في المدارس سندويشه. انا اعطوني سندويشه زي هاي دونت ومحشيه ايس كريم، انا برجع طالب مدرسه من بكره الصبح. اللي بعده خلصنا من فينيكس. هو اللي صار فينا في فينيكس قليل، عارفين كويس انتم عن ايش بحكي وليش انا اصلا رحت على فينيكس وليش من الحين قاعد بخطط متى زيارتي الجايه لفينيكس راح تكون. المهم خلصنا من فينيكس، طلعنا على كاليفورنيا، تحديدا مدينه لوس انجلوس. في لوس انجلوس في مكان يعتبر واحد من اقوى الاماكن اللي بتعمل كوكيز، اسمه ميلك اند جار. نبدا بالكوكي العاديه، كوكي اللي هي ايش اسمها بنانا سبليت، اللي هي معموله من الموز وشوكولاته وعليها فراوله بالنص. ليش بدي ابدا فيها؟ لانها سخنه. حلاوه هذا المكان انه ما بيعمل كميات كثير كبيره، لا بيعمل كميات صغيره مستمره، فالمطبخ تبعه على طول ورا الصواني، فالكوكي اللي انت راح تاخذها حتكون لساتها سخنه. يا ربا على الكوكي، يا ربا على الطراوه اللي جوا الكوكي. طبعا لانها فريش ولانها سخنه لساتها او دافيه تقريبا، الشوكولاته اللي جواها لساتها سايحه. طعمه الكوكي نفسها هاي خليها على جنب هيك، فيها نفسها الكوكي نفسها عجينتها فيها موز. الشوكولاته اللي جواها قطع الكراميل هاي اللي من جوا كمان. هاي كوكي بتعرف لما تكون جاي على مكان وانت بدك تاكل كوكي تبعتهم على قد ما سمعتها كبيره، هاي هي بالضبط. طيب الحين نفوت في المصيبه هاي اللي قدام. هاي كيف تتاكل؟ لا هاي مش حتتاكل زي هيك ابدا معلش يعني، بس لا هاي لازم بالمعلقه ولا فكرة الكوكي ساندويش حلوة، ما اختلفناش انك تحط كوكي من فوق كوكي من تحت، ايس كريم يجمعوا بينهم على خير في النص هيك، تسلخها بالمعلقة بين التنتين مع شوية ايس كريم، بتجي شوجر رش باول 3 ثواني. فكرة حلوة ما اختلفناش، بس ما بتزبط عن جد الا اذا كانت الكوكي طيبة. اللي بعده وصلنا سان فرانسيسكو في شمال كاليفورنيا. اول مكان في سان فرانسيسكو مكان بيعمل كيك بس مش كيك، هي كريب بس مش كريب، ايس كريم بس مش ايس كريم. مش عارف شو الخبصه اللي بيعملها عنده. مكان اسمه يو ستوري ديزرت. هاي نتبخر فيها ولا ناكلها؟ والله العظيم هدول الامريكان عليهم حركات عجيبه. على فكره المكان مش بس امريكي بشويه طابع اسيوي. هاي اللي هي فولكانو كيك، اللي هي اتوقع بيستخدموا النيتروجين هذا عشان يطلع الدخنه، لكن الاساس مليون شغله شوكولاته، فيها اوريو، فيها كيك عادي، فيها مكسرات، فيها براونيز، فيها ايش هذا كوكونات ولا ايش؟ في ورده ما بعرف ليش في ورده، ما بعرف فوق كل هاي الاشياء ليش في، ما بتتاكل ولا ما بتتاكل. الحين هذه مش عارف كم، يمكن 20 30 حبه كريب، في النص في بينهم كريمه ومن فوق عليهم كوكونات، فهي معموله كريب لكن معمول منها كيكه بالنهايه. شو الاشي الغريب اللي الواحد قاعد باكله هذا يا جماعه؟ يعني تعرف الكيك فيه عجينه وفي الفلافنس او هاي الهواء اللي بيكون جوا العجينه، لا هون ما فيش هذا الحكي. هون عندك طبقات الكريب، حتى اتوقع في العجينه تبعت الكريب نفسها بيستخدموا الجرين تي او الماتشا تي، هذا الانفلونس الاسيوي اللي في الموضوع. خلصنا هاي نروح على اللي بعده.
اخواننا ما كلناش دونت يا اخواننا، المفروض احنا في امريكا البلد اللي مستوى الدونت فيها بجنن. لا لحظه، تكونوش حاسبين علينا تاعت فينيكس هديك دونت، لا هديك سندويشة دونت بالايس كريم، اشي معمول عشان ينحط جوا ايس كريم. احنا بنحكي عن الدونت الطبيعيه، وجايين هون على واحد من الاماكن الرهيبه اللي بتعمل دونت اسمه بوبز دونت. بوب هو عباره عن محل دونتس شعبي جدا، بسيط جدا، رخيص جدا، بدائي جدا، لكن شوف الزحمه عليه بسم الله ما شاء الله. قعدت يمكن ربع ساعه عشان اقدر الاقي مكان بس اقعد وابلش احط الصحن تبعي عشان اصور فيه. ايش السر؟ غالبا لانه الاشياء مش بس طازه، الاشياء قاعده بتطلع من الفرن، المفروض انها تنزل على الديسبلاي على الواجهه، ما بتلحق حتى تنزل على الواجهه من الصواني نفسها اللي قاعده بتيجي من الفرن ومن القلي، كلياته قاعد بتسوق قدام الواحد وكلياته قاعد بروح اول باول. فهي اول عامل. ثاني عامل بنحكيه بس اول شيء ناكل. يخرب بيتها شو زاكي، يخرب بيتها شو زاكي. ليش الواحد يحكي هاي الجليز اللي هي ما فيش عليها ولا شيء الا طبقه رقيقه من السكر، لكن فيها كميه طراوه. طلع الواحد بس اخ يا بوب، اخ يا بوب، انت منك يا بوب. بس الحين نيجي لهذا الاشي اللي هو هذا المفروض انه هو التوب سيلينج عندهم، اكثر دونت بتنباع عندهم، دونت بسيطه مقليه وبعدين عليها اشي اللي هيك كرامز من برا، ما بعرف ايش بالضبط، بس فيها روايح حلوه، فيها بهارات، يمكن فيها جرونفول، قرفه، مش عارف. يا اخي ايش الدونت الزاكي هذا يا اخي؟ ليش بتسوي زي هيك دونت زاكي يا اخي؟ وين هذا الدونت وين الواحد؟ ايش هذا اللي ملزق في ايدي انا؟ ما تعصبونيش. وين الواحد باكله في الحياه دونت وهذا الاشي دونت؟ يا اخي حرام عليكم. علمتني الحياه وعلمني هذا البرنامج انه اذكى اكل في العالم بتلاقي في هيك اماكن. هاي الاماكن الشعبيه البسيطه اللي ما بفرقش معاها طلع لك الاكل بطريقه مجنونه عشان انت تصور على انستغرام وتحط الصوره وتجيب لايكات، وانت بالاخير ما اكلتش ولا شيء لانه الاكل مش زاكي. فرقوا لو سمحتوا بين الشيء اللي بتصوروه على انستغرام وبين الشيء الزاكي اللي عن جد بتاكل، لانه الناس كثير قاعده بتنخدع هاليومين. واكبر مثال عليهم، بديش احكي المطعم اللي قبل هيك كان سيء لكنه حلو لتصوير وانستغرام وبخور وها بدك الضرب الصح، هذا اللي قاعد باكله هون. شكرا يا بوب، ومعلش انا انفعلت وخلص، يلا خذوني على نيويورك. اول شغله رح ناكلها لما نحكي حلقه حلويات ونيويورك اكيد رح نحكي نيويورك تشيز كيك. جيت على مكان اسمه جونيور. التشيز كيكس اللي هي النيويورك ستايل تشيز كيك هي اللي بتنطبخ، اللي هي مش التشيز كيك البارده اللي بس نحط في الثلاجه، لا اللي هي بتنطبخ، الجبنه اللي فيها بتنطبخ، وهي ما عليها ولا شيء، فقط الشيء اللي من تحت اللي يا دوب مبين البسكوت هذا. لما يقولوا لك تشيز كيك يعني تشيز كيك، يعني جبنه، يعني طلع طبقه الجبنه قديش، بعدين جبنه دسمه، يعني جبنه بتحس حالك فعلا في طعم الجبنه، جبنه حلوه طبعا مش جبنه مالحه. ويا دوب هذا البسكوت اللي بالعاده بناكل التشيز كيك في اماكن بتلاقي البسكوت ادخن من الجبنه نفسها، طلع هون ما انحف طبقه البسكوت، يا دوب مبينه، قاعده بتاكل ايش؟ جبنه تشيز كيك. الحين اكلنا التشيز كيك العاديه البسيطه، الحين هنا عندنا حفله اللي هي بسموها ابل كرامبل تشيز كيك. شو يعني؟ البسكوت تاع التشيز كيك تحت، فوقيه الابل كرامبل ومع التفاح، فوقيه الجبنه تاعت التشيز كيك، وفوقيهم الكرامبل تبع الفطيره. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا في نيويورك. احسنتم، والله احسنتم على قولة اخواننا العمانيين، الله يذكرهم بالخير ويذكر الخروف العماني والمضبي العماني بالخير. ليش انا في نيويورك قاعد باكل تشيز كيك وبتذكر اللحمه اللي هناك؟ هاي مشكلة حلقات الحلويات، بدنا لحمة يا اخواننا. يعني مع انه هاي فيها كثير اشياء في بعض لكنها لسه اخف من الاولى جبنة جبنة جبنة، صحن كنافة الواحد قاعد باكل مش تشيز كيك. يلا يا اخواننا اللي بعده. خلاص اخر مكان في حلقه اليوم، معلش بعرف طولت عليكم وعلى حالي، لكن جوله مجنونه من حلويات في امريكا لازم نختمها بشيء مجنون كثير هيك. فاجيت على مطعم اسمه كلينتون هول، عنده اللي انا بدي اياه بالضبط. وافل ايس كريم، وافل ايس كريم، وافل ايس كريم، وفوقيهم بخلص الموضوع هيك؟ لا، فوقيهم هون هذا اللي انتم يمكن مش كثير منتبهين عليه، في قطعه ريد فيلفت كيك، قطعه كيك كامله محطوطه هون. شوف المنظر اللي صار عندنا هون، طبعا لانه الايس كريم بيجي بين طبقات الوافل، فالواحد ممكن يسحب هيك قطعه كيك هاي الريد فيلفت مع الكريمه اللي عليها مع الوافلز اللي بتقرمش مع الايس كريم اللي في النص بيناتهم، وبعدين بالاخير نحط عليهم قطعه الكوكي هاي عشان تكمل الليله. خلصت الحلقه معاها وخلص. ما فيش كلام بعد الاشي هذا اللي صار. جولة مجنونة من الحلويات في امريكا كان لازم تخلص زي هيك، والا لن تكون مجنونة عن جد. المهم خلصت حلقة اليوم، نشوفكم في حلقة جديدة، مكان جديد،
اكل جديد، وانا لساني مفرزن من كثر الحلويات ومخي ضارب من كثر السكر. صباح على خير.